اليوم راح أحكي لكم عن مرضك الشائع. هذا المرض هو الجلطة الدماغية أو السكتة الدماغية. بالعامية راح نستخدم كلمة اللطة. بالبداية، شنو هي الجلطة الدماغية؟ الجلطة الدماغية هي فقدان مفاجئ لتروية الدم للدماغ أو نزيف مفاجئ يصير بالدماغ، وهذا يسبب شلل بنص الجسم. فإذا صار عندك أي أعراض مثل انحراف الوجه على جهة واحدة، ضعف بنص الجسم، تلعثم بالكلام، أو صعوبة بالمشي، لازم فورا تراجع الطبيب. عندنا علاج اسمه العلاج المذيب للجلطة. هذا العلاج يذوب الجلطة، وكان ينطي فقط لحد 4.5 ساعات، بس هسه نكدر نعطيه لحد 24 ساعة.